قبل أن أختم أنقل لكم رواية لم تسمعوا بها أبدا. عمر بن الخطاب هو إبليس عالم الذر. رواية في كتاب القراءات للسياري عن أبي عبد الله عليه السلام في قوله: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم ومحمد رسولي وعلي أمير المؤمنين. الرواية تتحدث عن القرآن الكامل والقرآن المحرف الموجود عندنا اللي بنقص وزيادة. هذه آية محرفة، جيد، بها تكملة: ومحمد رسولي وعلي أمير المؤمنين. قال الإمام الصادق عليه السلام: إن أصحاب اليمين قالوا بلى نعم يا رب، إنك ربنا ومحمد نبينا وعلي أمير المؤمنين. هؤلاء من أصحاب اليمين؟ قال الإمام الصادق: وأما أصحاب الشمال أقروا بالشهادتين أن الله ربنا ونبينا محمد، فلما أرادوا الإقرار بأمير المؤمنين، هاي في عالم الذر، في عالم الذر، أشار عمر بن الخطاب بعينه فأبوا أن يقروا بإمامة علي فلعنوا. عمر بن الخطاب إبليس عالم الذر، سامحها؟ ما سامحها، ما سامحها، فعلا ما سامحها. أنا أعرف ما سامعين هاي الرواية. إبليس عالم الذر. عمر بن الخطاب هو الذي أغواهم في عالم الذر. أرادوا أن يشهدوا لعلي فأشار لهم بعينه أن كفوا، قفوا، اتركوا علي. قال عليه الصلاة والسلام: فلعنوا.